اليوم باش نعملوا حاجة مفيدة على الآخر. يلا مع بعضنا نعرفوا إيش باش نعملوا. ماهيش وصفة، ماهيش طبخ. اليوم ماناش باش نتعلموا حاجة، باش نتعلموا حاجة باهية على الآخر. مرحبا بكم يا أحلى ناس. اليوم عنا صحين قاعدين تشوفوا، هذيا كمانة، هذيا كتان، هذيا تابل، هذوكم مريقات نعناع. ركزوا معايا أعزائي المشاهدين. هذوكم مكعبات حلبة، هذوكم مكعبات كروية في الوسط. عنا برشا كليل وبرشا زعتر. هذايا كليل، هذايا زعتر. نورمالمون الحشيش هذه الكلها موجودة في البلايص الكل، فين تمشي في الأسواق الكل موجودة. هذايا شوية رند، هذوما ورقات متاع كالاتروس، هذه ورقة تيزانة. هذوما حوايج احنا مستبردين والطقس هذايا خايب وعنا برشا بريد. هذوما حوايج افيكاس على الاخر، للصغار للكبار. تنحي تفرهد، يبداو ولادي متقلقين يتفرهدوا بالوقت. ونحب نقول لكم راه تنجم تزيد عود قرفة، تنجم تزيد معناها تنجم تزيد مع هذوما عود قرفة، تنجم تزيد سكنجبيل. حوايج هذوما طبيعية. عنا كسرونة حطينا فيها شوية ماء، غلي الماء تفينا عليه. سمعتوني بالباهي، غلي الماء تفينا عليه. حطينا الحكايات هذيك الكل اللي سميناهم مع بعضنا. وباللي عندك في الدار تحب تزيدهم تنجم تزيدهم. عندك قرفة، عندك عود قرنفل، عندك سكنجبيل. هذوما الكلهم باهين على الاخر للبريد وللحلق وللقراج. حطينا الحوايج هذوما الكل. تو باش نغطيو، قلت لكم غلي الماء وتفينا عليه. راهو ما نغليوش الماء، ما نغليوش التيزانه. راه قصينا شطر قارصه حطيناها، غطينا الكسرونه نتاعنا. بعد ربع ساعه نعريوها ونصفيو ونصب ونحطو من غير عسل في الكاس ونصفيو التيزانه نتاعنا ونشربو. ونحب نقدم تحيه لحماتي اللي ديما تعمل لنا الحشاش هذوما لينا الكل، وهي علمتنا باش نعملوا الحوايج هذه. هذه حوايج افيكاس على الاخر. ان شاء الله الوصفه مش نالت اعجابكم، ان شاء الله الوصفه فادتكم. ما تنساوش تشتركوا في القناه. نحبكم برشا واسم الله عليكم الكل من المرض. باي باي.